سلام الله عليه. أقول عندما دخل العباس بن علي إلى الميدان لم ينجو أحدا من سيفه إلا اثنين، وذلك بإرادته لكي يذهبوا ويخبروا عبيد الله بن زياد بما وقع عليهم. فعند وصولهم إليه ارتعش مرعوبا من هول المنظر قائلا: ويحكم، من الذي فعل بكم هذا؟ تكلموا. فأجابه الناجي الأول قائلا: واحد قصته صيف وشتاء تمطر، شفته بعيني ايده مقطعه ويسطر سريع. واحد قصته صيف وشتاء تمطر، شفته بعيني ايده مقطعه ويسطر سريع. شلون قلبك هسه يا مولاي من تقابله ما تلحق تفكر، شايل سيف اطول من صفنتك هاي، ما ادري ايش يثقل برجليك من يخزر. يا مولاي من قلنا له ما تعبر، قفل كربله احتارينا وين نفر، ظل يطلع قبال منين ما اندار. اول مره اشوف ابن ادم يخضر، سالني وقلت له مستطرق. الله سيدي. خزرني وقال: هاي المشرعه لو صحرا شو تصفر. يا مولاي ما استوعب من اذكر سوالف على بال السيف ما تخطر، شنو نبلة سهم بعيونه ومسيطر، شنو من يدق رجل. يا مولاي ما استوعب من اذكر سوالف على بال السيف ما تخطر، شنو نبلة سهم بعيونه ومسيطر، شنو من يدق رجل جرف النهر يفطر، شنو من يكض جربته العلقم ويكزبور، شنو يطلع له ماي منين ما يحفر، شنو من القلق والخوف نستغفر، شنو واحد يقول للثاني اريد اظفر، شنو اللي ما عنده ظافر، شنو من القلق والخوف نستغفر، شنو واحد يقول للثاني اريد اظفر، شنو اللي ما عنده ظافر ياكل الخنصر، شنو خلانا مثل الحرمل نطفر. بالطف تنسمع دقة قلوب الخيل فوق ظهورهن لو جبل ما يصبر، يراد لها جرأة الشردة من عباس، يكشفك لو كنت بالطيف متنكر، تشرد منه إلا بحالة وحدة يجوز أقل شي قبل 10 سنين متحضر. الله. من شفنا زعل قامت خوذنا الضيق، كثر ما بقى الدم بالراس متخثر، قطعنا جفوفه ردنا نوقف الامدادات. الله سيدي. يقوش ما بجفه الزينب يأشر. الله سيد. قطعنا جفوفه ردنا نوقف الامدادات، يقوش ما بجفه الزينب يأشر، وضقنا زنوده وتندمنا يا مولاي، طلعت طقة زنوده ضلع تكسر. فالتفت عبيد الله بن زياد إلى الناجي الثاني قائلا: وأنت كيف رأيت العباس بن علي؟ تكلم. فأجابه الناجي الثاني قائلا: مثل جدر الحسن يا سيدي فور، أول مرة أشوفه انقطن ويعور. مثل جدر الحسن يا سيدي فور، أول مرة أشوفه انقطن ويعور، المكان اللي بيه يحط رجله بخيت يصير. فيا مولاي كل الطف بقى يشور، هدف عائلته كان أكبر من المي حيل، ومشاهد راد يم العلقم يصور، وإلا كان بالطف عنده استعداد يشربهم ولسه انت تجي يبور. نصعد للقمر بالليل ونطفيه، وبس ينزعل ثامه كربلة تنور. الله. يا مولاي يا مولاي اقول لك بس اخاف تموت، ترى العباس عنك قاعد يدور.